بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطاهرين الطيبين. على بركة الله نبدأ الحصة الأولى اللي غادي نخصوها لإتمام درس حركة الكواكب والأقمار. الدرس غادي نحاول نديرو باللغتين العربية والفرنسية ليتسنى للقسمين الاستفادة من هذه الحصة. فآخر حصة شوفنا كنا درنا الجزء الأول من الدرس، ودرنا وفي هذا الجزء أو الفقرة الأولى شفنا القوانين الثلاث لكيبلر. لكن قبل ما نعطيو قوانين كيبلر الثلاث عطينا تعريف ديال واحد المنحنى خاص مغلق يسمى الإليج. On a donné la définition de l'ellipse. La définition de l'ellipse, c'est une courbe fermée dont les points M vérifient la relation والعلاقة وكنا خرجناها من الطريقة باش كيترسم الإليج. فهاد المحاكاة بالنسبة لنا هذاك الخط اللي هو بالأزرق هو داك الخيط اللي استعملت باش رسمت الإليج أمامكم على السبورة. بالنسبة لدوك النقطتين F1 و F2 هما النقطتين اللي حطيت فيهم دوك لي دو بيناز ولا دوك جوج مسمارات. الطريقة باش ترسم الإليج سمحت لنا أننا نشوفو التعريف أو العلاقة باش غادي نعرفو هاد الإليج. فهاد الخط المغلق الطريقة باش ترسم سمح لنا أننا نستنتجو هاد العلاقة أن F1 بي زائد F2 بي كتبقى ثابتة. واللي مهم بالنسبة لنا في الإليج هو أننا نعرفو أن عنده جوج ديال نقاط ثابتة اللي كنسميوهم البؤرتين لي دو فوايي، وعنده أيضا قطرين على عكس الدائرة. للإليج قطرين، القطر الأكبر والقطر الأصغر. Le grand diamètre, c'est quoi exactement le grand diamètre? إذن قلنا الإليج لديه قطرين. القطر الأكبر هو المسافة، بدي نحاول نرسم أمامكم الآن، هي المسافة فاصلة ما بين النقطتين. المسافة اللي كنسميوها القطر الأكبر للإليج، le grand diamètre de l'ellipse. On va l'indiquer 2 ans. بينما القطر الأصغر هو المسافة اللي كاينة ما بين هاد النقطة وهاد النقطة، لكن حنا غادي نركزو أساسا على القطر الأكبر. فالإليج أو نقط الإليج هي النقط اللي حققت لنا العلاقة M F1 زائد M F2 اللي بقات هاد المسافة ثابتة وكتساوي الطول ديال الخيط اللي استعملت لرسم الإليج، والطول ديال داك الخيط كينطابق تماما مع الشعاع الأكبر دوزا. أهمية ديال هاد الخاصيات ديال الإليج هو أن الخاصيات ديال الإليج حاضرين في القوانين الثلاث لكيبلر، بحيث أن القانون الأول اللي كيتسمى أيضا قانون المدارات، la première loi de Kepler est une loi des orbites ou bien des trajectoires. Il indique que les planètes gravitent autour du Soleil selon des trajectoires elliptiques. Le Soleil occupe l'un des foyers. القانون الأول اللي هو قلنا قانون المسارات أو قانون المدارات كيأكد على أن الكواكب السيارة أو كواكب المجموعة الشمسية ستتحرك في حركة دوران حول الشمس وفق مدارات أو مسارات إهليليجية تحتل الشمس أحد البؤرتين. في الشكل الآن كنمثلو الشمس في البؤرة F1
وبالتالي الكوكب السيار سيسلك مسارا إهليليجيا. كون أن الشمس في البؤرة F1، فخلال حركة الكوكب حول الشمس وفي مرحلة من مراحل هذه الحركة الكوكب غادي يكون في هذا الموضع هذا اللي هو أقرب موضع بالنسبة للشمس والذي يسمى الحضيض البيغيلي. وفي مراحل أخرى من حركة الكوكب حول الشمس غيكون في هذا الموضع هذا اللي هو أبعد نقطة من الشمس الأوج. وبالتالي غادي نستنتجوا بأن سرعة الكوكب في هذا الموضع غادي تكون قصوية، والسرعة ديالو في هذا الموضع اللي هو أبعد نقطة غادي تكون دنوية. وبالتالي الكوكب كيتحرك بواحد السرعة اللي هي سرعة متغيرة، والسرعة غتكون كتعلق بالمسافة ما بين الشمس مركز الشمس ومركز الكوكب السيار. وبالتالي كيبلر كيحاول أنه يلقى شي مقدار ثابت يميز سرعة حركة الكوكب حول الشمس، وتوصل لهذا المقدار وصاغوا في القانون الثاني اللي هو قانون المساحات، لا دوزيام لوا دو كيبلر ou bien la loi des airs. شنو كيكون بالضبط هذا قانون المساحات؟ الملحوظة اللي لاحظنا هو أن السرعة الخطية ديال الكوكب لن تكون ثابتة، ولكن إلا اعتبرنا واحد المدة زمنية ثابتة ناخذها مثلا نسميوها دلتا تي. تي واحد. خلال هذه المدة الزمنية دلتا تي واحد سيتم رصد حركة الكوكب من الموضع M1 حتى الموضع M2، فغادي يكون قطع هذه المسافة هذه اللي هي M1 M2، وبالتالي السرعة ديالو V1 كسرعة متوسطة غادي تكون المسافة M1 بريم مقسومة على دلتا تي واحد. غنخليو الكوكب حتى يوصل لموضع M2 وسيتم رصد حركته خلال مدة زمنية دلتا تي 2، بحيث تكون هذه المدة الزمنية دلتا تي واحد كتساوي دلتا تي 2. فالكوكب بحكم أنه أصبح قريبا من الشمس ستزداد سرعته، وبالتالي سيقطع مسافة أكبر اللي غادي تكون هي هذه المسافة M2 بريم. السرعة ديالو V2 غادي تكون هي المسافة M2 بريم مقسومة على دلتا تي 2. حنا قلنا افترضنا بأن الرصد تم خلال نفس المدة الزمنية اللي هي دلتا تي واحد ودلتا تي 2، فغادي نسجلوا بأن السرعة V1 ستكون أصغر من السرعة V2، لأن بحال اللي سجلنا أن الحركة ماشي منتظمة ولكنها حركة بسرعة خطية متغيرة. ولكن عند حساب المساحة التي تم كسحها خلال نفس المدة الزمنية دلتا تي واحد ودلتا تي 2 غادي نسجلوا بأن المساحة A1 غتكون كتساوي المساحة A2، وبالتالي إلا قبضنا وقسمنا هذه المساحة على دلتا تي واحد غنكونوا كنحسبوا ما يسمى السرعة المساحية لا فيتاس أغيولير، و A2 إلا قسمنا على دلتا تي 2 غنكون كنحسبوا السرعة المساحية الثانية. وبالتالي كنسجلوا بأن صحيح أن السرعة الخطية ديال الكوكب حول الشمس هي سرعة متغيرة، ولكن واحد المقدار كيبقى ثابت اللي هو سرعة الكسح وما يسمى السرعة المساحية لا فيتاس أغيولير. وهذا الشيء هو اللي صاغو كيبلر في القانون الثاني ديالو، بحيث من خلال الملاحظة ديالو أو من خلال الرصد ديال حركة كوكب السيار حول الشمس توصل لهذا القانون هذا. القانون حنا كيفاش غادي نصيغوه في المقرر ديالنا هو أننا غادي نكتبوا أن المساحة اللي تم كسحها خلال المدة الزمنية دلتا تي واحد غتكون كتساوي نفس المساحة A2
مع avec دلتا تي واحد غتكون كتساوي دلتا تي جوج. القانون الثالث لكيبلر أو ما يسمى قانون الأدوار. La troisième loi de Kepler, ce qu'on appelle la loi des périodes. أولا شنو هو الدور المداري ce qu'on appelle la période orbitale. الدور المداري لكوكب السيار هو المدة الزمنية اللي كيستغرق الكوكب السيار لإنجاز دورة كاملة حول الشمس. والمثال اللي كنعرفوه بشكل واضح هو الأرض كتكمل دورة كاملة حول الشمس في سنة كاملة هي 365 يوم وربع يوم بشكل دقيق. فشنو سجل كيبلر من خلال الملاحظات ديال الرصد؟ سجل بأن كواكب المجموعة الشمسية، إلا خدينا المثال ديالنا هذا هو الشمس، وكاينة واحد المجموعة ديال الكواكب السيارة اللي كتدور عليها. كاين هنايا عطارد، ميركور، كاين هنايا فينوس الزهرة، وكاين الأرض، وكاين مارس. فمن خلال رصد ديال حركة الكواكب السيارة لاحظ بأن كل ما كان الكوكب السيار قريب من الشمس فهو كيكمل دورة كاملة خلال مدة زمنية أقل. بمعنى أن السنة الفلكية ديال ميركور غتكون أصغر من السنة الفلكية ديال كوكب الزهرة اللي غتكون أصغر من السنة الفلكية الأرضية. وبالتالي كل ما بعد الكوكب على المجموعة، كل ما بعد الكوكب على الشمس كيزداد الدور المداري اللي هو تي، اللي هو المدة الزمنية باش يدير دورة كاملة. وبالتالي كيبلر حاول بشكل تجريبي أنه يلقى العلاقة اللي كاينة ما بين الدور المداري والشعاع الأكبر للإهليج اللي نسميوه حنايا. ومن خلال حسابات متعددة وبشكل تجريبي دون فاسون امبيريك توصل لواحد العلاقة، هو أن مربع الدور المداري مقسوم على مكعب الشعاع الأكبر، هذا المقدار كيبقى ثابت كونستون نسميوه حنايا. إذن هذه هي القوانين الثلاث، وبحال اللي لاحظنا أن القوانين الثلاث فيها الخاصيات ديال الإهليج. القانون الأول هو قانون المدارات اللي كيأكد على أن المدارات غادي تكون مدارات إهليجية. والقانون الثاني هو قانون المساحات، ومن خلاله استنتجنا بأن رغم أن السرعة غير ثابتة إلا أننا تمكنا من تحديد واحد السرعة كتبقى ثابتة اللي هي سرعة كسح المساحات، la vitesse aréolaire ou bien la vitesse de balayage des surfaces. والقانون الثالث اللي هو قانون الأدوار la loi de période indique que le carré de la période orbitale est proportionnel au cube du grand rayon. D'une façon mathématique, la troisième loi de Kepler peut être résumée par la relation T au carré divisé par le A cube reste constant. Donc, comme il était indiqué à la première loi de Kepler, les planètes gravitent selon des trajectoires qui sont des trajectoires elliptiques. Mais en réalité, la majorité
des planètes gravitent selon des trajectoires elliptiques dont les foyers sont très proches, de telle façon qu'on peut considérer que ces trajectoires sont circulaires. بمعنى أن في الواقع ديال حركة الكواكب أنها كتسلك مسارات إهليليجية، ولكن هذه المسارات الإهليليجية عندها البؤر جد متقاربة بشكل يمكننا نعتبرها على أنها مسارات دائرية. فأول نتيجة لهذا الاعتبار بحكم أن المسارات رجعت تقريبا مسارات دائرية بحال هذا الشكل هذا، فالمسافة ما بين مركز الشمس ومركز الكوكب السيار ستبقى ثابتة. وحسب القانون الثاني ديال كيبلر هذا الشيء غيستلزم أن الحركة ستصبح حركة منتظمة. إذا النتيجة الأولى ديال هذا الاعتبار كون أن المسارات هي مسارات تقريبا دائرية هو أن الحركة ستصبح حركة منتظمة. Donc on va terminer notre cours. En deuxième paragraphe, on va étudier le mouvement des planètes autour du Soleil. في الفقرة الثانية دراسة حركة الكواكب السيارة حول الشمس. Les planètes gravitent autour du Soleil selon des trajectoires elliptiques que nous considérons comme des trajectoires circulaires de rayon R. La première conséquence de cette considération, c'est que le mouvement des planètes sera considéré comme étant un mouvement circulaire uniforme. Cette considération a été expliquée précédemment. Donc, le mouvement circulaire uniforme dans la base de Fresnel. Pour rappeler c'est quoi la base de Fresnel, lors de notre étude du mouvement uniforme, on a conclu que le vecteur accélération peut être décomposé en deux composantes. La première, c'est la composante tangentielle et la seconde, c'est la composante normale. De cette conclusion, on peut en déduire que dans la base de Fresnel, on va écrire donc العربية واحد الحركة الدائرية المنتظمة في أساس فريني. إذن في أساس فريني كنا شفنا بأن le vecteur accélération admet deux composantes. La composante normale et la composante tangentielle. Donc, A, vecteur accélération, va admettre une composante tangentielle qui est égale à la dérivée de la norme de la vitesse par rapport au temps, et une composante normale qui est égale le carré de la norme sur le rayon de la courbure اللي هو في هذه الحالة الشعاع ديال المسار الدائري. بحكم أن le mouvement est considéré comme étant un mouvement uniforme. Donc, puisque le mouvement est uniforme, donc la vitesse est constante en norme.
ce qui implique que sa dérivée égale à 0. Donc, lorsque le mouvement circulaire est uniforme, on va en déduire que le vecteur accélération admet une seule composante qui est la composante normale. Dans ce cas, le vecteur accélération égale la norme de sa composante normale, de sa seule composante normale, multiplié le vecteur unitaire, n. Donc, en paragraphe 2, loi d'attraction universelle. بالنسبة للنص العربية اكتبوا معايا جوج قانون التجاذب الكوني. C'est quoi la loi d'attraction universelle؟ شنو هو هاد قانون التجاذب الكوني؟ هو واحد الدرس اللي كنشوفوه في الجدع المشترك، أول درس في الميكانيك، كنشوفو فيه واحد القانون أساسي في الميكانيك. القانون بشكل بسيط كيقول لي بأن إلا كان عندي جسمين، نسمي الجسم الأول الجسم أ، وعنده واحد الكتلة ام أ، والجسم الثاني ب وعنده واحد الكتلة ام ب. الجسمين تفصلهما واحد المسافة نسميها دي. كيقول لي بأن هاد الجسم أ كيطبق واحد القوة عن بعد، une force à distance، c'est une force d'attraction، قوة جذب، نسميوها F كيطبق A على B. On va définir une vecteur unitaire de même direction, de même sens، نسميوها U. فالقانون كيقول لي بأن الجسم A كيطبق واحد القوة ديال الجذب على B، وحسب القانون الثالث ديال نيوتن هو قانون التأثيرات المتبادلة، la troisième loi de Newton، c'est ce qu'on appelle le principe des interactions mutuelles. Un الجسم B simultanément va appliquer une force F de B sur A, de telle façon que F de A sur B égale moins F de B sur A. Ça se voit bien, la première relation, ce n'est pas la loi d'attraction universelle. C'est le principe des interactions mutuelles. التأثيرات المتبادلة. قانون التجاذب الكوني كيعطينا التعبير ديال هاد القوة عن بعد اللي كتطبقها الجسم أ فقط بالكتلة ديالو على الجسم ب. القانون إلا كتذكروا معايا كنكتبو على الشكل واحد ثابتة نسميها جي مضروبة في الكتلة ديال الجسم أ مضروبة في الكتلة ديال الجسم ب مقسومة على مربع المسافة اللي كتفصلهم. بطبيعة الحال مادام عندي هنايا متجهة غندير هنا المتجهة الواحدية. إذا مادام هي متجهة واحدية فالمنظم ديالها كيساوي واحد، وبالتالي هذا التعبير كله غيعطينا المنظم ديال هاد قوة التجاذب الكوني. فطلب منكم تكتبوا معايا مع هاد التعبير. كتبقى هاد الجي هادي c'est quoi cette constante G? C'est la constante d'attraction universelle. G ثابتة التجاذب الكوني، وعندها قيمة ثابتة، وغادي نلقاوها دائما في التمارين.
يمكننا كاع نشوفو نيت التمرين المصاحب للدرس، غادي نلقاو بأنهم عاطينا هاد القيمة هادي كتكون في المعطيات. تلاحظوا معايا لا كونستانت غرافيتاسيون يونيفرسيل، والقيمة ديالها هي 6.67 في 10 أس ناقص 11 unité du système international في النظام العالمي للوحدات. القيمة العددية ديالها هي هادي. إذا الله يرضي عليكم يمكن لكم ديروا لا فيديو اون بوز باش الناس ديال العربية وحتى الناس ديال الفرنسية تكتبوا معايا هاد الجزء هذا. واللي كيهمنا فيه هو أننا ذكرنا بالعلاقة اللي غادي نبقاو نحسبوا بها القوة ديال التجاذب الكوني، وبحال اللي شرحنا أن هذه القوة هي اللي مسؤولة على حركة الكواكب وأيضا الأقمار، سواء الأقمار الطبيعية أو الاصطناعية، حركة الدوران ديالها حول مركز الجذب اللي كيكون هو الشمس بالنسبة للكواكب، أو هو ذاك الكوكب بالنسبة للأقمار. Donc, je 3, étude, et corriger la faute, étude dynamique du mouvement des planètes autour du Soleil. الناس ديال العربية غيكتبوا معايا الفقرة 2-3 الدراسة التحريكية لحركة كوكب حول الشمس. إذن غادي نعتبروا الوضعية التالية: الشمس S وكوكب سيار يدور حول الشمس الكوكب B. الحركة اللي قلنا نعتبرها حركة دائرية بحيث الشمس توجد في مركز الدائرة. إذن فاش كنقولوا الدراسة التحريكية هي دوك الخطوات اللي خصنا نديرو باش نوصلوا لأهم مرحلة في الدراسة التحريكية اللي هي القانون الثاني لنيوتن. إذن غادي نشوفوا الخطوات بشكل سريع نكتبوهم. إذن la première étape c'est la détermination de référentiel. الجسم المرجعي. غادي نعتمدوا واحد المعلم متعامد ممنظم بحيث المركز ديالو هو الشمس. وهذا المعلم كنا تعرفنا عليه وهو معلم كوبرنيك أو المعلم المركزي الشمسي، وهو المعلم الغاليلي النموذجي. Le référentiel ou bien le repère de Copernic et le repère galiléen parfait. Donc, notre référentiel d'étude, c'est le repère de Copernic qui sera, et il est galiléen. المعلم المركزي الشمسي معلم كوبرنيك وهو معلم غاليلي. الخطوة الثانية هي المجموعة المدروسة système étudié. المجموعة المدروسة بطبيعة الحال هي الكوكب السيار بي. ثم جرد القوى الخارجية le bilan des forces extérieures. إلا شفنا المجموعة المدروسة فكنسجلوا أنها خاضعة لقوة وحيدة هي قوة التجاذب الكوني، اللي هي القوة اللي كتطبق الشمس بالفعل ديال الكتلة ديالها اللي غادي نرمزو لها كرونتين على الكوكب السيار دي الكتلة بتيت ام. وهذه قوة جذب نحو مركز الشمس. بالتالي غادي نكتبها بهذا الشكل هذا F S sur P. إذن في الجرد كنسجلو بأن
عندنا قوة وحيدة اللي هي قوة التجاذب الكوني. La force d'attraction universelle. F S sur P اللي كنا شفنا بأن التعبير ديالها هو ثابتة التجاذب الكوني مضروبة في الكتلة ديال الشمس، كتلة الكوكب، مقسوم على مربع المسافة الفاصلة بينهما، مضروبة في متجهة واحدية اللي هي المتجهة N. شنو هي هذه المتجهة N؟ هي متجهة فريني. أن متجهة فريني N عندها نفس الاتجاه ونفس منحى القوة F. بطبيعة الحال المتجهة الثانية ديال معلم فريني U غتكون موجهة في منحى ديال الحركة، le sens du mouvement. إذن فالجرد غادي نكونو جردنا قوة وحيدة اللي كاينة هي قوة التجاذب الكوني، وعبرنا عليها في معلم فريني بدلالة المتجهة الوحيدية N. إذا الآن غادي نطبقو القانون الثاني لنيوتن. قبل من داكشي دائما نديرو واحد لابوز في الفيديو وناخدو هاد الخطوات. إذا في الخطوة الرابعة غادي نطبقو القانون الثاني لنيوتن، la deuxième loi de Newton ou bien le principe fondamental de la dynamique. هل كنعرفوه؟ la somme des forces extérieures égale la masse de système étudié multiplie le vecteur accélération, le centre d'inertie. Exactement. La somme des forces extérieures, on a uniquement la force d'attraction universelle égale m fois l'accélération, le centre d'inertie. L'expression de la force d'attraction universelle, c'est G, la masse du planète multiplié la masse du Soleil sur la distance au carré. La distance au carré, c'est la distance qui sépare le centre du Soleil au centre du planète. On remarque que la distance D représente le rayon de trajectoire circulaire égale la masse du planète, l'accélération. On a démontré que dans le cas d'un mouvement circulaire uniforme, l'accélération a une seule composante qui est la composante normale. Et l'expression de la composante normale, c'est le V au carré sur le rayon de trajectoire circulaire qui est égal à D qui multiplie le vecteur unitaire N.
دونك وبالتالي كنوصلو للتعبير هنايا n، كنوصلو للتعبير النهائي وأن g مضروبة في الكتلة مقسومة على d مربع تكون كتساوي v مربع على d. يمكننا أيضا نختصرو بالد وتخرج لنا التعبير النهائي ديال السرعة. التعبير النهائي هو أن v مربع تكون كتساوي g m مقسومة على d. بشكل أدق v تكون كتساوي الجذر ديال g m مقسومة على d. هذا التعبير g كتمثل لنا ثابتة التجاذب الكوني، m كتلة الشمس، و d هي المسافة بين مركز الشمس ومركز الكوكب بشكل مكافئ، هي شعاع المسار أو المدار الدائري للكوكب حول الشمس. إذن نفس المسألة نديرو une pause في الفيديو ونكتبو هاد الفقرة هادي. Donc 2.4 expression de période orbitale. جوج 4 تعبير الدور المداري T. تنقلو لصفحة جديدة. إذن في هاد الفقرة غادي نشوفو الآن التعبير ديال الدور المداري. Mais avant, on va rappeler la définition de la période orbitale. On appelle la période orbitale la durée T nécessaire à une planète pour effectuer un tour complet autour du Soleil. نزل العربية يكتبوا معايا التعريف التالي. إذا نسمي الدور المداري T كبيرة المدة الزمنية اللازمة لينجز الكوكب السيار دورة كاملة حول الشمس. إذن إلا شفنا هي غيكون عندنا كوكب سيار كيدور حول الشمس وفق مدار افترضناه دائري. إذن الدور المداري هو المدة الزمنية باش هاد الكوكب يدير دورة كاملة. وفاش يدير دورة كاملة المسافة اللي غادي يقطع هاد الكوكب واضح غادي تكون كتساوي محيط الدائرة. ومادام الحركة هي حركة منتظمة يعني بسرعة ثابتة، فالتعبير ديال السرعة غادي يكون هو v هو المسافة اللي تقطعت اللي غتكون كتساوي المحيط ديال الدائرة، والمحيط ديال الدائرة هو 2 بي مضروب في الشعاع، والشعاع حنا رمزنا له بالدي مقسوم على المدة الزمنية. المدة الزمنية هي الدور المداري T. هذا الدي سي لو غايون du cercle. وفي الفقرة السابقة كنت وصلنا لهذا التعبير ديال السرعة. إذا في تكون كتساوي الجذر ديال جي مضروبة في ام مقسومة على دي.
إذا عندنا هذا التعريف ديال السرعة، أن السرعة كتساوي المسافة مقسومة على المدة الزمنية. المسافة في الحالة ديال المدة الزمنية كرون تي، المسافة غتكون هي المحيط ديال الدائرة، وهذا الدي هو الشعاع. وهذا التعبير اللي توصلنا له في الفقرة السابقة. إذا من هاد جوج علاقات غادي نستنتجو واحد العلاقة غادي تسمح لنا أننا نخرجو التعبير ديال هاد الدور المداري، بحيث أن دو بي دي مقسومة على تي غتكون كتساوي الجذر ديال جي ام دي. إذا مادام أنا اللي كيهمني في هذا التعبير هو هذا دي، إذا المقلوب ديال هذا هو المقلوب ديال هذا. إذا شنو غادي نستنتجو؟ غنستنتج بأن تي مقسومة على دو بي دي تكون كتساوي الجذر ديال دي مقسومة على جي ام. إذا اللي كيهمني في هذا التعبير هو التعبير ديال تي. إذا تي غتكون كتساوي جوج بي، نطلع لهنايا دي الجذر ديال دي على جي ام. وبالتالي التعبير ديال تي كنقلبو عليه غيكون هو جوج بي. هذا الدي راه دخلت لداخل في الجذر، غتدخل بالمربع، ومع هذا الدي غادي ترجع لنا دي مكعب مقسوم على جي ام. ونكون توصلنا للتعبير ديال الدور المداري. فهنا غادي نسجلو واحد الملحوظة، هو أن بإمكاننا نستنتجو ونبينو القانون الثالث ديال كيبلر. إن لاحظنا باش يخرج لنا هذا الجذر هذا غادي نرفعو هذا المربع، غادي ترجع عندنا تي مربع كتساوي هذا التعبير كله مربع اللي غادي يعطينا 4 بي مربع مضروبة في دي مكعب مقسومة على جي ام. شنو غادي نستنتجو؟ غادي نستنتجو بأن تي مربع مقسومة على دي مكعب غتكون كتساوي 4 بي مربع مقسومة على جي ام. إذا كنكونو بينا القانون الثالث لكيبلر، وأكثر من ذلك تمكنا أن نحسبو هذيك الثابتة اللي كنا سميناها الثابتة ك، وكيبان بأن هذه الثابتة غير متعلقة بكتلة الكوكب، بحيث أن في التعبير ديال الثابتة هناك فقط كتلة مركز الجذب اللي هو في الحالة ديالنا الشمس، وبطبيعة الحال ثابتة التجاذب الكوني. إذن الله يرضى عليكم، هنا واحد لابوز على هاد البارتي، وهنا بالنسبة للفقرة الأخيرة من الدرس غادي نحاول ندير التسجيل ديالها في فيديو لاحق. بالتوفيق.